امي وتاخذ وياها طلي. انا رحت للجوبه ما لقيت طلي، قلت انا امشي شغل. اي تعرفين بعد. عمتي راحت هي و وردة وياها؟ ايش مالك يا شبور؟ من سمعت باسم وردة تدوهنت. لا، ما لي غرض، انا ما لي غرض. كأنك تحبها يا شبور. دحكي تحبها. انا وين ووردة وين؟ لا انا مو بس هيك جيت. وخيب احكي لي، وكان ما صير عفاف اذا ما زوجنك وردة. لا، مو احتمال عمي مزهر ما يرضى ووردة هم ما ترضى بيه. لا ترضى، بس احكي لي. يعني وردة وشبوط وين صايرة؟ حتى بالافلام ما تصير وردة وشبوط. ما تصير، ما تراهم. انا زوجك وردة بس بشرط. ها؟ يما قلبي، يما قلبي، ايش بيه قلبي؟ يما من اسمع كلمة وردة هيك قلبي. انا زوجك وردة. زوجين وردة؟ بس شرط تسوي لي اللي اقول لك عليه يا شبوط. يما انا صدق كذب، انا من هاي ايدك لهاي ايدك. والزلمه يصيح بات. بات. اقول لك راح افهمك شو تسوي. اقول لك وحيد؟ ابوي. امك واختك وين؟ ابوي، امي واختي ووردة وعمتي ام زهر ويانا راح نبي شيخ ناصر. شو من راح ما قال لي. شنو ابويا؟ شو كأنك ما راضي؟ اروح اصيح؟ لا خليني انا هم اريد اعرف الحكي شني ما شني. يا الله. وين؟ خلينا نشوف ياهل بالباب ونجيك. قوم قوم. اي يا ناصح، راسك يابس على بيت القاع. يا الله، السلام عليكم. اهلا وسهلا. يا هلا. هلا ابو وحيد. كبير الهلا. شلونك؟ شلونك شوي؟ ان شاء الله زين. سلمك شيخ. يحفظك. يحفظك. يخليك الله. سلمك. هلا ابو وحيد، اهلا وسهلا. سريع سريع. يا الله. يا اهلا يا وسهلا. الله. وحيد. ابوي. صب قهوة لعمك شيخ. صار ابويا صار. يا مرحبا وكثير الهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك شيخ. حياك الله. حياك الله. ابو وحيد. قول. يعني انت اخوي وانا احكي لك اياها، انا ظال شوية بخاطري منك. افا. قول خويا، شو القضية؟ صاير شيء؟ كان تعود ليش ما قلت لي بطلابتك ويا اهل ناصح؟ شيخ، انا ما عندي طلابه ويا ناصح. ناصح عنده طلابه وياي، تقبلها؟